العودة وحفظ من الحدود السائلة بإذن الله تعالى. قدم رغم المصائب رغم كل الظروف ورغم الحصار، وسنقول للاحتلال الإسرائيلي مهما بقيتم وتكبرتم وجئتم إلى ديارنا سنخرجكم منها. نقول للاحتلال الصهيوني يا احتلال حل عنا يا أخي. عمهلك رجلي راحة. خليه امسك ما انت رجليه. خليه قول يا رب. دائما يا رب. عمال سيبه. عمهلك. خوي وراك خوي. هات جواله. هات حمال. خليه. يا الله. يا الله.